بسم الله الرحمن الرحيم. يا قائم يا دائم سبحان ذي الجلال المبين. يا عالم يا حاكم سبحان ذي الجلال المبين. يا خالق يا باري سبحان ذي الجلال المبين. يا حنان يا منان سبحان ذي الجلال المبين. يا جبار يا متكبر سبحان ذي الجلال المبين. يا طاهر يا مطهر سبحان ذي الجلال المبين. يا سلام يا مؤمن سبحان ذي الجلال المبين. يا مصور يا مفيد سبحان ذي الجلال المبين. يا حسيب يا بديع سبحان ذي الجلال المبين. يا مجيب يا رقيب سبحان ذي الجلال المبين. يا مهيمن يا عزيز سبحان ذي الجلال المبين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا. فكم ممن لا كافي له ولا مؤمن. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. الحمد لله الذي عافاني في جسدي
وأردت علي روحي وأذن لي بذكري. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. اللهم يا سبب من لا سبب له، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب بغير سبب، صل على محمد وآل محمد. وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. يا قائم يا دائم سبحان ذي الجلال المبين. يا عالم يا حاكم سبحان ذي الجلال المبين. يا خالق يا بارئ سبحان ذي الجلال المبين. يا حنان يا منان سبحان ذي الجلال المبين. يا جبار يا متكبر سبحان ذي الجلال المبين. يا طاهر يا مطهر سبحان ذي الجلال المبين. يا سلام يا مؤمن سبحان ذي الجلال المبين. يا مصور يا مفيد سبحان ذي الجلال المبين. يا حسيب يا بديع سبحان ذي الجلال المبين. يا مجيب يا رقيب سبحان ذي الجلال المبين. يا مهيمن يا عزيز سبحان ذي الجلال المبين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض
وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. اللهم يا سبب من لا سبب له، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب بغير سبب، صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء